كنت جالس ما عليا ما بيا حتى كيوصلني message في انستغرام سمو كنرجع على RP، فطاحوا عليا بزاف ديال التساؤلات، فقلت علاش ما نقولش الحقيقه. ونقول شنو اللي طرا ليا وبزاف الحاجات اللي طراو ليا باش كنا في ال GTA، وغادي نقول لكم الاسباب كاملين علاش حبستها. المهم الشباب بلا ما نطول عليكم، السبب الاول الدراري علاش حبستها، ال game الدراري تخلطوا فيها الدراري بزاف ديال البواته، بزاف الدراري الصغار دخلوا خربوها. تخيل معايا كتكون تتريكوردي في شي بلاصة كيجي كيقتلك وكترفع عليه شكوى كيتبانا وخا هكاك، بزاف خصهم يلقاو لينا شي حل. تاني سبب الدراري هو انني بقى فيه الحال ما دخلتش الشراكة الشباب، واخا انني داير الكود ترويجي وداير كلشي. الكود الترويجي ديالي الدراري هو سموفوكس الدراري، وما دخلت للشراكة الدراري وتقرابت ان شاء الله دابا راه غادي ندخل في 400 abonnés وباقي ما دخلت. بنادم عنده غير 70 abonnés ودخل الشراكة. هذا هو تاني سبب. وبزاف الحاجات الدراري علاش بغيت نحبسها. المهم الشباب الا بغيتوني نرجع ليها قولوا لي في les commentaires، رجع راه نقدر نبقى ندير لكم فيها شي فيديوهات ولكن ماشي رسميين الشباب. وان شاء الله راه بغينا ندخلوا الشراكة ديال فليكسيتي، علاش لا؟ كتجينا الدراري فليكسيتي احسن من الدراري ال GTA، علاش؟ كل واحد وشنو عزيز عليه. زائد حاجة اخرى الدراري ان ال game ديال ال GTA فحال الا ولات في شكال، ولات خاوية ما بقاش بنادم فيها بزاف. البوليس تا هما على سبك كيجي كيدير بك شي لعيبة شي بحال البلاليطر الهويفه الدراري مع ال admin، بزاف الحاجات الشباب. زائد ال game اصلا ما بقاتش كما كانت الدراري، ال game ولات خربانة زعلانة مرة. هادشي علاش وبزاف الحاجات اللي كاينين بزاف بزاف. المهم الدراري هادشي اللي غادي نقولوا لكم. ثالث حاجة الدراري علاش هي قلت لكم علاش ما دخلتش الشراكة وبزاف الحاجات. زائد حاجة اخرى بزاف اللي لاحظ انهم كيدخلوا من الشراكة، انا عييت ما ندفع والو، وانا ما باغيش ندخل بال spam الدراري بزاف، باغيهم هما يدخلوني نيشان، محتاج spam الدراري بزاف نبقى نسبام عاد ندخل. المهم راه بزاف اللي دخلوا الدراري وما عاطينهمش الرولات. هذه او ثالث حاجة الدراري ولا رابع حاجة. خامس حاجة الدراري هي انك تشوف بنادم انت كضرب تماره والمونتاج والفيديوهات وكلشي، وفي الاخر كدير احسن من هذاك. كيجي فيديو كيبقى جالس كيشرح لهم واحد 5 دقائق الدراري صافي، كيدخل الشراكة كيخرج فيديو. حنا عيينا ما نحلموا بها، عيينا ما نديروا بزاف حاجات وما دخلناش ليها، ولكن اللي مقسمها لك الله الدراري اللي كاينه، اما داكشي الاخر مقسموش لك الله. على الدراري بيه ما بغيناش الدراري باغي ندخلوا الشراكة بالحلال، حنا ما ندخلوش ليها نبقاو سبامي ونوليو الدراري الحيس بزاف. حنا ما كنلحسوش الدراري، كنعبدوا ربي واحد الدراري ماشي اللحيس. لحسو game ما غادي يستافد منا اصلا حتى شي حاجة، فقط الدراري كندير فيديوهات للتشويق تستمتعوا نتوما. والله الدراري ما باغي شي حاجة زعما على اليوتيوب نتخلص فيه ولا شي حاجة، والله الدراري ما على كاع داكشي ما عنديش كاع في عقلي. ولكن الدراري الله يهدي الشباب ديال اليوم انهم باغي كيجي عندك، ولكن الدراري شكرا للمتابعين كاملين. علاش كيجي عندك واحد كيقول لك والله الا جيجي عليك، عكس واحد كيمشي كيدير لك بلاغ، كيدير لك شي plan خايب. المهم كاين المحسده بزاف الدراري، بزاف بزاف على الجهل، وبنادم ما باغيش لك الخير اصلا. المهم الشباب هذه هي اللي قلت لكم، ما باغيش بنادم الخير، محسد دين دمو، محسد pro max، ما باغيش لك الخير مرة الدراري. والله الا الدراري ها هو خويا حدايا كيضحك. المهم والله الا الدراري راه بنادم محسد بزاف. المهم الدراري ديروا لينا like تابوناو في القناة باش نقربوا نوصلوا ل 400 abonnés. علاش لا الدراري؟ وان شاء الله الدراري علاش لا ما ندخلوش للشراكة حتى هي. علاش الدراري انا باغي ندخل الشراكة غير عليكم نتوما، نبرعكم غير نتوما، اما انا والله ما عليا شي حاجة. في الاخر باش غادي تشوف طلع لي داكشي في راسي، غنمشي الدراري ندير فيديو نقول لكم مسابقة على حسابي وراه ما عنديش مشكل. المهم الشباب اي واحد بغى يشوبي فليكسيتي ولا هاد، راه هادي الدراري هاد l'affiche shop اللي طالعه لكم، راه البنت الثقة الدراري، الخدمات كلشي الدراري تجاوبك في البلاصة. والله الا الدراري عايش من شوبي من عند الدراري فليكسيتي، راه والله التعامل وكلشي يعني ماشي بحال في شي بنادم اخر. المهم الدراري راه ثقة. المهم خليكم مع الفيديو تكملوا معانا. زائد حاجة اخرى الدراري، بنادم فهمتي في شكل ولا في ديك ال game كيصحاب له راسو شي حاجة، كتوقف عليه كيطلع لك بعا شي plan، كيبدا كيريكوردي لك، كيدير لك، كيحط في Discord، كتبانا. السبب سب العائلة ولا شي حاجه، هو كيعيا ما يسبك، ريكوردي هذيك اللحظة الدراري اللي سبيتي فيه انت. المهم الله يهدي الشباب ديال اليوم، بنادم خصو يدير عقلو. ولا ديك ال game غادي نحبسوه الدراري في اي نهار. نقدر نقول لكم اعتزال GTA في المره، دابا راه غير مؤقت. واخا دخلت هاد الفيديو والله الا كاره راسي الدراري ندخل ونصور فيها. علاش؟ ال game ولا تجيني خربانة زعلانة صافي، ما بقاش الدراري ديك الحلاوة اللي كانت فيها، الحلاوة اللي كانت فيها والله الا ما بقاش. واش دابا الدراري الحلاوة ديال شحال هادي ديال دابا كنا نجمعوا الدراري ونضحكوا، دابا بنادم مع من تجمع الدراري حتى واحد اصلا. ال game بنادم تقريبا كلشي بدا كيعتزل، لا من بزاف اللي هو فطاري له plan مع ال admin، انا طاري لي بنادم مع بنادم، طاري لي مع الشركة. المهم الدراري هاد الفيديو يقدر اصلا الدراري يقدر اصلا يضربوه الدراري بشي strike ولا شي حاجة. راه بنادم الله يهدي الشباب ديال اليوم، يقدر يضربوه ب strike كذا كذا صافي. المهم الشباب هادشي اللي كاين عندنا، ما تنساوش لينا like، تابوناو في القناة باش يوصلكم كل جديد. المهم الدراري نخليكم و peace عليكم.